نروحوا للدائره، كل ما نروحوا عنده قلنا 6 شهور. الناس حنا كاين اللي خسر 100 مليون على 6 شهور هذه، هاي كل خطره 6 شهور 6 شهور، والكرا راه يفض. حبس الخدمة على 6 شهور. حبسنا الخدمه، الكرا فض تاع الناس، تسمى نروحوا نسكنوا عنده تما هناك حدا الدائره. هذا ما كان. اليوم كي شافكم جيتي وبعد ما على بالناش صحيبو ولا يتغدى معاه ولا ما على بالناش فيهم، هاو بعثو يخدم، غدوه كنت تجيو تلقاوه ما كان. نهضر مع الشيف دايره، قدام خطره وين نروح عنده يبعث لي la police، يبعث لي جدرميه، وانا عندي زوز دراري وساكنين في ست عرايس في الدار، الطواليت حاشاكم بالبداله، وانا معوق عندي كارطة 100%، ندي 400 الف. انا من 2009 وانا ساكن في قربي. احنا عندنا المشكل هذا تاع السكنه، ماذا بينا يسارعونا في التوزيع puisque راهو طول، عنده 8 سنين و la durée تاعو normalement كان في 2010، عنده 36 mois باش 36 mois باش يفضل المشروع. دوك احنا في 2018 ومازال عاد ما بان.